بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وقليل من عباده الشكور ثم الصلاة والسلام على من أرسل إلينا ليخرجنا من الظلمات إلى النور وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث من القبور. ودي نور استوديو تكتاتاج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان لا صدقة لنصدق خير نور صدقة من ستبتنا وندمو صدقة الله سبحانه وتعالى وأنفقوا مما رزقنا كاسد أنا شو نجر ستقنا يا الله. شوف مجمرة يساتناچو الله نسطو معناتنا وقتم الله نسط ገንዘብም الله نسط والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا ከናቶች ስንወጣ ምንም አናቅም الله ሰጠን ከሰጠን ነገር ደግሞ እንድንሰጥ الله አዘዘን سبحانه وتعالى ለምን الله የሰጠነው ነገር فهو يخلف ይተካል ምንም ሰጠን በባዶ ቢሰጥ አይደለም ከአላህ ጋር የሚደረገው ትሬድ ያኒ ንግድ የሚመለስ ነው በእጥፍ እጥፍ ረመዳን ደግሞ እጥፍ እጥፍ አድርጎ ይመጣ ነው ሰደቃ የታመመውን ሰው ዳው መርዳኩም ቢሰደቃ ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የታመመውን ሰው ካለ ሰደቃ በመስጠት በነያው አላህ እንዲያድነው ሰደቃቱ ቡርሃን ሰደቃ ምስክር ነው ለምንድን ነው وأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى يامنا يسد الله يفرى وصدق بالحسنى شين نجر خيران أغنيا له بلو يرجع لا إله إلا الله بس يامنا وصدق بالحسنى بالجنة وصدق بالحسنى بجنة شين نجر من ملسوانا خيران بس زي آمنون يسد سلزي عند صدق في سبيل الله يسد إهنن آمنون مع الله من دونه نتيجة يسوفر فسنيسره لليسرى يجأنك نجر الله يتأبباتشو يسجراتشو بصدقة فسنيسره لليسرى على الله سبحانه وتعالى بتقارن دمو أما من بخيل واستغنى الناس دمو ما يسدون للعسران على الله لا تبت نجر لا متكون نجرنو ميتواجو لا ساسلونا عندموج رمضان صدقة براكتس الله نكبت صدقة دمو بجنزب بيجاسة الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ذكروج لا إله إلا الله صدقة سبحان الله صدقة تكبيرة صدقة دقيقة أو سنت ما صدقة ما استنتجلالن دايلي دمو سنت صدقة ما استنتجلالن الله بابو كيف تارجولن وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت أن داتشو موت لا موت أفافس درسوا من الله رب رجعون لولا أخرتني إلى أجل قريب بالتاقوين لا من دنو كما قويتني فلقوا فأصدق وأكون من لا صدقة مكناتهم صدقة لهم أجر سلايين فأصدق وأكون من السالين صلاة على العالم سجد على العالم صوم على العالم ስለዚህ እኛ ደግሞ ያንን ፍርሳ አለን ዱንያ ላይ ነው ያለነው ወንድሞች أن نعتبر آخر رمضان እስቲ መጨረሻው ረመዳን ቢሆን እንዴት ነው ምን ሰደቀው እንደዛ እናርግ ረመዳንን ለሰደቃ ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ